ها هي المجزرة. شوف مسكين، شوف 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 هادشي كله، جيب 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 مساكن واكلين ما بيهم والو. ها انت شوف اش غتقول مع الله، السيد اللي اذاهم اش غيقول مع الله، اش غيقول مع الله. كنعطيهم ماكله مزيانه، ما كاينش شي حاجة اللي فيها شي تسمم زعما ولا شي حاجة، ديما كنوكلوها لهم نخاله، الشعير، الخبز، السيكاليم، هادشي اللي كاين عندك. ها كله خويا تيكون واقف حتى كيموت اخويا، اش بالك؟ يلا ها شوف، ها سمعتيني؟ الاخرين راه باقيين تما مساكن كيموتوا ليه، مساكن تما راه باقيين كيتوجعوا، سمعتيني؟ كلهم باقيين كيتوجعوا مساكن تما. شوف شوف شوف، شوف. ياه بغينا الشتا تصب، بغينا الله يعطينا المطار. اللي عينو فشي واحد راه كيمشي ليه direct، وحنا الحمد لله ما عندنا لا عداوة ولا حتى شي حاجة مع شي حد، عمرنا ادينا شي واحد. يوسف ها واش بان لك في هادشي هذا؟ ها كنظلموا شي حد؟ عمرنا جبدنا شي حد بالشر؟ ها وانت نجيو ونبقاو ملاهي مع الكسيبه وهادشي. هادشي شنو بان لك اخويا هشام؟ ها ما يعجبش هادشي صاحبي، هادشي راه ما بقاش عجب، هادشي ما عاجبش. ها هادشي ما عاجبش هادشي. الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. هادشي اللي غنقول لك، هادشي اللي ادى هادشي الله ياخذ فيه الحق. شو المجزرة، شوف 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 كارثة. ها حط حط حط، انا راه يخلف لي الله، ولكن كيشوف ولا غادي يتأذى دابا في صحته ويتلاقى مع طاكسي، يتلاقى مع طوبيس، يكون غادي. والله ما نسمح ليه بالله، السيد اللي اذى هادشي اللي لاح ليا السم هادشي هذا ما نسمحش ليه، ما نسمحش ليه والله ما نسمح ليه بالله. الله سبحانه وتعالى راه غادي يأذيك كيف أذيت هادشي هذا. ها انت شوف شوف هاد الناس هذا، شوف شوف غير بك مسكين اش دارت لك هاد الحيوانات، اش داروا لك، اش داروا لك. بلاتي مول بلاتي، وكنعطيهم ماكله اللي طبيعية، ما كاينش شي حاجة اللي غنقولوا زعما راه فيها غدير هادشي هذا. الشعير ما يدير والو، النخاله ما دير والو، والخبز ما يدير والو. هادشي اللي كنعطيوهم، ما كاينش شي حاجة زعما اللي كنديروا لهم، كنداويوهم بالخل اللي كيداووا به ديال مضاد السموم، هادشي اللي كاين. ها هو شو الذكر قداش مسكين تا هو غادي يموت. ياكل هو الدجاج اخويا، دابا هو اللي كان كيخرج كيسرح، هو اللي كيخرج، الله اعلم. يضر في الخاطر هادشي اخويا، والله تيضر في الخاطر بالله. ما يمكنش، ما يمكنش. حنا سولنا الفيطاري قلنا ليه شنو كاين، حتى من البصقه ديالهم زعما ماشي كاين شي بصقه اللي جارية ولا شي حاجة. هاي البصقه ديالهم ما كاينش شي حاجة اللي فيها المرض زعما ولا. الاخر تا هو كيطيح، ها شو كيتركل مسكين. شوف حط اخويا، حط، شوف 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 بحال سكران مسكين. شوف ها هو غيبقى مسكين تيطيح تا هو. شوف نوض نوض، شوف كي داير، شوف كي داير، شوف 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 السم. انت بحال شي طوبة كدير لها الدواء كتبقى غادا وكتركل حتى كطيح، حيت ماشي ما كاينش شي مرض اللي كيدير. ضايخ ضايخ بالدواء، شتي ضايخ بالدواء مسكين. شوف حركو هشام، حركو. سكران مسكين. شوف ها مجزرة والله الا مجزرة بالله. هي مسكينة هي كتوجع. وكنتمنى من الله تبان فيك العلامة اللي اديتي هادشي هذا، تبان فيك اقرب وقت. دعيناك الله، حسبي الله ونعم الوكيل في هاد السيد اللي دار لنا هادشي هذا. الله يأذيه، الله يأذيه. انا راه غير تخلف لي هادشي، ولكن كيتك انت اللي مع الله سبحانه وتعالى اش غتقول غدا امام الله؟ اش غتقول؟ راه ما فيكش انسانيه. واللي اذى هادشي اخويا هشام راه يأذي حتى الناس. هذا راه يأذي حتى الناس. راه لحنا شي حاجة، وهادشي اللي بقى تا هو مسكين، تا هو صبح ميت اليوم، كل نهار كيصبح ميت بحال هكا. واللي غنقول لك هو ان هاد السيدة اللي دارت هادشي، الله ما غاديش تزقل من العقاب ديال الله في الدنيا لا في الاخرة، حيت حنا مداويين هادشي، عاطين علف مزيان، و كون جات من عند الله مرحبا. مرض غيتسلط عليه غنقولوا مرحبا، مرض هذا ماشي مشكل، ولكن bébé صحيح كياكل، خرج يستريح رجع كله مات. راه غريب هادشي هذا والله الا غريب بالله. هذه علامات ديال السم. هاد السيد اللي ادى هادشي راه غيأذي حتى بنادم. هذا راه يقدر يأذي بنادم في الماكلة ديالو، في بزاف د الحوايج، يقدر يعطيه الماكلة يسموه. لا والو، ما بقاش اخويا الثقة، ما بقاش والو. مساكن تكورا قداش. والله ياخذ الحق، والله ياخذ الحق، والله يخلف لنا حنا ما ضاع. وشي دعوه بغينا الله ياخذ فيها الحق في هاد اليومين هادي. خويا يوسف اللي دار هادشي اش غتقول ليه؟ الله يجعل ربي يديرني في الجنة ان شاء الله والصحة. الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله يجعل ربي ياخذ فيه الحق ان شاء الله يا ربي. كنغاليو بيهم صغار، الله يجعل ربي يكرمهم. باقا شي حاجة سهلة. هي الكريشه اللي صبحنا عليها اليوم الصباح. هاهي bébé كلهم مسكين، كلهم ماشي يكونوا واقفين بحال هكا كيطيحوا في مرة واحدة. انت شوف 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 شوف، عطاهم السم، لاح ليهم السم شي واحد، لاح ليهم السم. اش غيقولوا هاد الناس مع الله سبحانه وتعالى؟ وقف هذا، وقف هذا، وقف. انتم الاخوان، انتم انا غندير لكم فيديو غتشوفوا كلشي دابا هادشي. شوف شوف، طلقوا طلقوا طلقوا، يكون غادي حتى كيطيح هدا. ماشي زعما تقول مريض ولا والو. شوف البزقه ديالو، شوف هز البزقه ديالو ما جارية ما والو. كانوا سارحين، خارجين سارحين، شي حد اذانا الله يأذيه في صحته، الله يأذيه، والله يدعينا الله، دعينا الله. انا غنكمل لكم الفيديو ان شاء الله، انا غنكمل لكم الفيديو غتشوفوا الضحايا اللي مشات لنا اليوم ديال ال bébé هذا. ضرب تماره ويجي واحد يلوح لك bébé، اش غيقول مع الله؟ اش غيلوح لك السم؟ اش غيقولوا مع الله هاد الناس هذا؟ اش غيقولوا مع الله؟ شوف مسكين كيف، شوف شوف. شوف شوف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله، اش دارت لهم هاد الكائنات هادو مساكن، حيوانات بريئة تجرأوا وتلو على السم. اش غتربح؟ اش غتربح؟ اش هاد الحسد وصل بهم حتى للدرجة هادي؟ راه لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. واللي سولتي دابا في الدوار كامل ما كاينش اللي كنأذيه ولا كنديرو معاه شي شر. شوف مسكينة، شوف محشومة تخليها كتألم بحال هكا. شوف شوف مسكينة كتألم دابا. هاد حيوان بريء مسكين تلوح ليه السم. والاخوان هذا راه في نهار واحد مات لي هادشي كامل، راه ماشي زعما مرض ولا شي حاجة، راه ما كاينش المرض، مداوين واكلين شاربين، البزقه ديالهم الحمد لله مجموعة، ما كاين لا دياري لا والو. تقول زعما راه كاين مرض ولا شي حاجة، والو ما كاينش داكشي. واقفين مساكن حتى كيطيح، كيبان لك كان كيلعب حتى كيدير طق كيطيح كيتركل، علامات ديال السم. زعما ما نسمحوش لهاد السيد اللي كان السبب في هاد الضياع ديال هادشي هذا. وحنا راه باذن الله كلشي غيتخلف، كلشي غيتخلف مخلوفه ان شاء الله. غير هاد السيد راه الحمد لله عندي اليقين في الله عز وجل بانه غياخذ فيه الجزاء ديالو، وحسبي الله ونعم الوكيل فيه. وحنا والله ما نسمحوا ليه، والله سبحانه وتعالى راه ما غيسمحش ليه، حيت اعداد المخلوقات هذه نشوفوا هو العدد اللي مات ليا ديال الضحايا ديال البيبي. نتوما شوفوا مساكن كلهم هادشي مات، كلشي مات. كان صافي كندورو كنلقاو 3 طايحين هنا، 5 لهيه، 6 لهيه، المجزرة ما تحملها الكلمة من معنى. شوف كلشي درناه في خناشي ولحناه، وحسبي الله ونعم الوكيل في هاد الناس هادو، حسبي الله ونعم الوكيل. وباش تجرأ تقتل هاد الحيوانات هاد الناس راه خطر، البشر ما يعقلوش على هاد الناس هادو. وبغينا الله يرحمنا بالشتا، الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ الحق في هاد اللي كان سبب يا ربي.